جداك انا. ولا انا كنتوحشك اكثر من جداك. والله انت راك عزيز علي. شوف نوليو نهضروا، نوليو نهضروا. غادي نجي عندك، راه قلت لك ما غادي كتبغي، كتسنى دابا غير تقول لي OK. كتسنى تخرج لك الفيزا؟ اش كتسنى؟ جي من غدا، مرحبا بك، دار داركم. يا ربي. والله عندك الحق في هاد القضية دي. انت جي مالك اصاحبي، راك خويا. وانت باش كتعجبني انت dépression، انت ماشي بحال الشاب العربي. الشاب العربي كيمثل بانه dépression، ما كاع ما dépression. حيت كيدوي، انت ما كدويش، انت ما كدويش في privé. الشاب العربي كيدوي في privé، انا كيعجبني اللي ما كيدويش في privé. لا لا لا، انا شوف كنقلب على نمرتك شحال هادي، ما بغيتيش تصيفط لي نمره. يلاه كنا كنشكروا فيك. ما عنديش نمره انا، من 2019 ما درت نمره، والواتساب ما عنديش، عندي الواتساب ديال بنتي بحال جريمتي. ولا انستغرام كاع ما خلي لي. الانستغرام اويلي تايك عندك اصاحبي في انستغرام، كنتي كتصوني ليا. فين؟ ما كيعرفوش شنو الانستغرام اصاحبي كدير. انستغرام راه ما عرفتيش شحال ديال الدراري، واسمعني ما عرفتش الانستغرام ديالك الحقيقي، عرفتي شحال ديال الدراري ديال حالين ال compte بسميتيك. ولكن شوف ديما اللي في قاعدة جماهيرية كتيفه، ديما شوف اللي في قاعدة جماهيرية كبيرة. قول لي شحال عندك فيه انت باش مسكين دريوش. ما يقول لي. والله لا، والله حتى راك عزيز عليا بالله مودريتش. شوف غير غتمشي بعيد، شي باش غيموت مودريتش، سير قتلو. لا لا، بغيت تقول زعما عيش في بلاصتو، عيش حياته. لا لا، قريب يعتزل، ما بقى لي والو يعتزل، نشد بلاصتو. ولكن راني شارفه اكثر منه. انا عرفتك، راه عارفك انا، انت ما عندك 42، هو راه يلاه عنده واقيلا 40. لا ما عندوش. هو راه كان باقي في كرواتيا حتى ديك الساعة، راه شاد محل. هو راه كان باقي في كرواتيا. انا باقي صغير. 97. الله يهديك، 97، 97 بالامازيغيه. الله يهديك اصاحبي. لا عندي ما تكبرنيش. و27 ما عرفتش اخويا، حتى انا الدري كتب لي انا، قال لي انا راه كنعرفو، قال لي راه عنده 3. لا لا، راه كيضحك معاك، غير باغي يبيع لك العجل هذاك. ايوا صافي، حيت تكون عندك 22. المهم هو ما تشدوش، حنا ولا عندنا هدف في هذه الحياة هو ما تشدوش. سمعتي يا لوكاس؟ هدف واحد هو ما تشدوش، ما تخاف من حتى حاجة. 48 12 هذوك ارقام على ورق، هذوك ما يخصوناش حنا. فين شتي؟ علاش عمرك ما بغيت نسولك الياس، كيقول لي البنات والدراري ديك النظارات ديال الدريات زعما هادو، قول لي انت اللي كتعرف هادشي ديال. ما ديش عليهم، ما ديش عليهم، ما ديش عليهم، دير شوفوا واش يجيو معاك. هادي ديال الدراري ولا ديال الدريات؟ داكشي ما سوقناش حنا، المهم نضادر. لا لا، ديال هذوك ما ديال الدراري، ما ديال الدريات، هذوك ديال المشاش هذوك. دور قاد تا قاد، راه بانوا ليا كيقبشوا. لا لا، نضادر مزيانين اصاحبي. عندك تحيدو. راه عندي جوج جاو ليا في ايطاليا، ما ديال ايطاليا هادي الياس. لعبني زقل في باجو بيلانتي، سير طلق. هذوك بانوا لي احسن، هذوك كحل. هذوك حسن، هذوك حسن، هذوك عندهم واحد le charme، هذوك عند المرأة شنو le charme ديالها؟ هو ديك السترة ديالها ملي كتكون مستورة. إلا جيت للجديدة غادي نجيبهم لك cadeau والله. الله يرحم لك الوالدين اخويا مودريتش. انا وحده فيهم الله يرحم لك الوالدين. نجيبهم لك كاع جوج، شنو المشكل؟ جيبهم بجوج، جيبهم بجوج، ما تبقاش تفكر بزاف. والله الا شي جيبهم بجوج، غنبقى بحال هكا مواضيع خاوية والله ما نجيبهم بجوج. ديما راك عزيز. والله الا ديما كنقول خاصني نمشي عند الياس، والله شي نهار غادي نجي عندك. مرحبا بك، مرحبا بك مودريتش اصاحبي، راك خويا اصاحبي، كنقدرك انا بزاف مودريتش اصاحبي، باش تعرف انت هادي راه كنقدرك بزاف. راه الشاب العربي ما نقصروش عليا التصارع. السلام عليكم. كي داير اخويا الياس؟ لاباس؟ كي داير شوية اخويا؟ الله يحفظك اخويا الياس. انا هو خويا الياس اللي كنت طلعت مع السي الفقيه، كان قمعني ديك القمعه. فاش كنهبطك بديك الطريقة. اييه اخويا الياس، وكنت باغي نطلع ندير نداء اخويا الياس، انا ما بغيت حتى شي حاجة اخويا الياس، الله يجعل ربي. دير النداء ديالك احبيبي، دير النداء ديالك احبيبي، ولكن باش نعاونو خويا، دير النداء ديالك، دير النداء ديالك، حنا انسانيه، حنا نعرفوا الانسانية حنا خويا. الله يجعل ربي يسهل عليك اخويا الياس، الله يجعل ربي يحن عليك اخويا. خويا الياس، انا اللي كنت كنقول للناس ديما، انا تزاديت في فاس اخويا الياس، تزاديت في 1982 اخويا الياس، وتخلات عليا الام ديالي تمايا في السبيطار. والمعلومات ديالي تنقول اخوتي، انا تزاديت في 1982 في شهر 11 فيه جوج في المستشفى ديال فاس في الغساني. هذا هو النداء ديالي اخويا. الياس، وتنتمنى اخوتي اللي يقدر يساعدني اخوتي في النداء. هذا هو الامنية ديالي اخويا الياس. اللهم تعالى يجعل ربي يسهل عليك. امين يا ربي اخويا. سير الله، ان شاء الله تلاقى انت والام ديالك ان شاء الله اخويا. الله يجعل ربي يسهل عليك اخويا. بجاد الله اخويا، بجاد الله، بجاد الله. سير الله يحفظك اخويا، الله يحفظك اخويا. شوف، ولا كان انت باش نعاونو دوز في مختفون، ولا كان باقي كيدوز راه ندوزو في دوزه في مختفون، اقسم بالله العلي العظيم. اللي يعاوني دابا شوف، دابا حيت كاين واحد الناس باقي، كما كاين الناس ديال الفيسبوك وكما كاين الناس ديال تويتر وكما كاين الناس ديال كيك، كاين الناس ديال الفيسبوك. فهمتي اش بغيت نوضح لك؟ فهمت اخويا. والله العظيم بجد الله غيكون الخير، غيكون الخير اخويا. الله يجعل ربي يسهل عليك اخويا الياس، الله يجعل ربي يحن عليك ان شاء الله اخويا. وغدوز ان شاء الله، الا كان باقي كيدوز بالخميس راه نشوفوا، راه شي هنا بجد الله غيقضى الغرض اخويا. الله يجعل ربي يسهل عليك. هذا هو الغرض ديالي اخويا الياس، الله يجعل ربي يسهل عليك. بغيت نفرح. مرحبا بك اخويا، الله يخليهم لك اخويا، والله يخليك ليهم اخويا. وحبذا لو تتكرر النداء اخويا عاوتاني، الله يحفظك. الله يحفظك، الله يجعل ربي يسهل عليك اخويا الياس، شكرا لك بزاف. مرحبا، على الراس والعين اخويا. وانا واقيلا ردي لك abonné، الوقت اللي بغيتي تطلع اخويا تعاود تجدد النداء، اي بقيت فيما تشوف لي داير live اخويا طلع جدد النداء، على الراس والعين احبيبي. الله يحفظك، راك انت اللي طلبتي لي، الله يجعل ربي يسهل عليك، انت اللي الله يحفظك. الله، لا لا، على الراس والعين، لا على الراس والعين اخويا. ان شاء الله حنا باغيين، حنا الحاجة اللي غتفرح الناس حنا باغيين اليوم اخويا، باغينهم يفرحوا حنا ان شاء الله. غيكون الخير بجد الله في هاد رمضان تلقاه، هاد رمضان تلقاه. الله يحفظك. الله يحفظك. امين يا ربي، امين امين. الله يرحم الوالدين، ان شاء الله يتلاقى مع الام ديالو. وكنتم معنا في حلقة اخرى من مختفون. تسيروا صاحبي ديال تيك توك، نتوما حامضين تيك توك صافي البلاص.